ضبت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في اروع المعاني. صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في اروع المعاني. وغاده اليوم من طبة الميداني مهرة اصيلة حلوة ومزيونه، مثل القمر يحياها طلتها، ومثل الفرس في زولها ومشيتها، فارق وصوف وتختلف فتنتها، تاخذ من الورد الطبيعي لونه. بنت الطويل وزينها رباني، يسحر حلاها وحسنها فتاني، الماس دايم غالية الاثماني، درة ثمينة جوهرة مصيونة، وموضي سنافية وبنت سنافي، أمك وقت اللازمة تنشافي، الطيب فيها والكرم أصنافي، وقفاتها مجربة مضمونة، وخوانك أهل الطيب فيهم قوة، أهل الوفا وأهل الشيم والنخوة، أهل السطر فيهم فخر ومروة، والقول بصدق أفعالهم يحمونه، وخالاتك اللي بالجمال أسطورة، جمالهن بالأرض سبب ثورة، والله صور عماتك بأحسن صورة، وكم وحدة من زينهن مغبونة، سلطان البتال الكرم والهيبة، رعى الوفا والمرجلة والطيبة، كفه الأيام العطايا صخيبة، والمدح يصله ما يقصر دونه، صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في أروع المعاني، وغاده اليوم من طبة الميداني مهرها أصيلة حلوة ومزيونة، صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في أروع المعاني، وغاده اليوم من طبة الميداني مهرها أصيلة حلوة ومزيونة، مثل القمر يحياها طلتها، ومثل الفرس في زولها ومشيتها، فارق وصوف وتختلف فتنتها، تاخذ من الورد الطبيعي لونه. بنت الطويل وزينها رباني، يسحر حلاها وحسنها فتاني، الماس دايم غالية الاثماني، درة ثمينة جوهرة مصيونة، وموضي سنافية وبنت سنافي، أمك وقت اللازمة تنشافي، الطيب فيها والكرم أصنافي، وقفاتها مجربة مضمونة، وخوانك أهل الطيب فيهم قوة، أهل الوفا وأهل الشيم والنخوة، أهل السطر فيهم فخر ومروة، والقول بصدق أفعالهم يحمونه، وخالاتك اللي بالجمال أسطورة، جمالهن بالأرض سبب ثورة، والله صور عماتك بأحسن صورة، وكم وحدة من زينهن مغبونة، سلطان البتال الكرم والهيبة، رعى الوفا والمرجلة والطيبة، وكفه الأيام العطايا صخيبة، والمدح يصله ما يقصر دونه، صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في أروع المعاني، وغاده اليوم من طبة الميداني مهرها أصيلة حلوة ومزيونة، مهرها أصيلة.